يا باسل فنان. هون الكاميرا. انا ساعدك. كفيني قد ما عم يتعلم steps بالرقص يتفركش بلسانه. بتصور بيطلع لهم جايزة ميشيل ابو سليمان. مثل علي. سوا رح نودع ال 2012. بدنا نولعها الليلة. يا حبيبي. محمد بده يغني وبيو شجعه. الرئيس نجيب مئات بيتا من الشعر. لبنان رح يرجع. قرارك المؤسف بالاعتزال. نحن جماعة معطرين ممثلين في هذا البلد. إذا رجع سعد الحريري على لبنان بترجع الروح ل 14 اذار. بنظام يا استاذ مش بليل. بينت فيها كثير سكسي. بطل حدا يركز على الورق. يعني كل عائلتي عم بتصوت لك. 10 يا مختار ليش هيك؟ لأنه الدنيا ما بعرف ليش صايرة هيك. بلش نعرف اسرار. كلها وثايق. Best of حديث البلد الخميس 9:45 على ال MT.